هيهات الذلة. أين المصالحة؟ كم الشيعة والسنة؟ ها؟ شو السنة والشيعة أخذوا شيعية أخذوا. ها؟ يا خويا ها؟ ليش هيك مصالحة ليش؟ والله شهر على الحسين من السعودية اجى الحسين من السعودية قالوا لك ما نعطيك ماي ابدا ابدا، وحق عون وجعفر وعون يطيروا بالجو. ملك من رب العالمين نزل عليه قال لازم اخذ روحك اليوم. ليش؟ ها اخوي الله يساعدك، هذا بالفضائية. هاي الفضائية اجتنا جديدة من امريكان وبريطانيين، خربونا عرق وخذوا معدلاتنا من ويسكي يود ويسكي شربنا، شكثر شربونا ونسوانهم وين ام الشعر تجينا.